اهلا وسهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى يا ربي تكونوا كلكم على خير وبخير وفي احسن الاحوال. ومرحبا بكم معنا في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم كيف ما كتشوفوا مباشرة معكم اتقداو. خليكم مع الفيديو حتى الاخير باش تستافدوا من العروض والهميزات اللي جايب اتقداو بمناسبة اقتراب الشهر رمضان الكريم. المهم بلا ما نطول عليكم خليكم مع الفيديو. بالعروض ديال اليوم كاين عندنا هذا النشار ديال الحديد هذا اللي كيجي على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا. صراحة دايرين فيه واحد الثمن اللي صدمني، الثمن راه مناسب بزاف. وراكم عارفين مع هاد الوقيته هذه ديال الشتا الله يرحمنا يا ربي، يعني ما كنلقاوش فين نشرو الحويجات ديالنا، يعني كتستغلي الوقيته تنشريهم غير هكا في الدار. والثمن ديالو كيف ما كتشوفوا 80 درهم. وكاين كذلك حتى هاد المقيلات هادو اللي كيجيو على هاد الشكل، يعني كديري فيهم ال quantité بخطره، كديري فيهم هكا 4 الحبات بالنسبة للبغرير ولا الحريشه ولا كذلك حتى les pancakes، يعني راه اي حاجة تقدري ديريها فيهم. صراحة الشكل ديالهم زوين وفيهم تقريبا هكا 3 ديال الانواع، يعني مقلات هنيك ديري في خطره اكثرية في رمضان هكا كنحتاجو بحال هكا. ودي الثمن ديالها كيبقى 80 درهم. وكاين كذلك حتى هاد الطنجرات هادو البنات اللي عاد جابوهم تا هما جدادين هادو. وبالنسبة للثقل والله البنات اللي راهم ثقالين زوينين، يعني ماشي من ديك الماركة اللي خفيفة. وبالنسبة للعبار ديال هادي راه فيها 22 سنتيم وراه كتهز 3 لتر هكا ونص. بالنسبة لهادو الصغار راه الثمن ديالهم كيبقى 100 درهم. ها انتم كيف ما كتشوفوا الثمن والعبار ديالها. وكاين كذلك حتى من الحجم الكبير، بالنسبة هذه راه الحجم كبير، هذه راه كتهز 6 لتر والعبار ديالها راه فيها 26 سنتيم والثمن ديال هذه راه كيبقى 140 درهم. وما تنساوناش عافاكم من اللايكات ديالكم وديروا متابعه للقناة باش ان شاء الله يبقى لكم دائما الجديد. وفي الفيديو اللي كنت شاركت معكم السابق نتاع تقداو بزاف اللي قالوا لي تبقاي تشاركي معنا هكا الاثمنه نتاع الزبدة. بالنسبة للزبده ديال الاكل كاينه هاد الزبدة هذه مبصرة نتاع الجودة، راه العبار ديالها فيها كيلو والثمن ديالها كيف ما كتشوفوا ب 71 درهم. وكاين كذلك حتى هاد الزبدة هذه نتاع الراعي، حتى هي العبار ديالها راه فيها كيلو والثمن ديال هذه راه كيبقى ب 75 درهم. يعني حاولت ما امكن نشارك معكم انواع ديال الزبدة ديال الاكل. كاين كذلك حتى هاد ال pack ديال الجبن كما كتشوفوا راه كيجيو فيه جوج علبات هكا لداخل، والثمن ديال هاد ال pack كيبقى ب 20 درهم. وكاينه كذلك حتى هاد الزبدة ديال الاكل نتاع la marque جبال، حتى هي العبار ديالها فيها كيلو والثمن ديالها كيبقى ب 74 درهم. واللي مجرب ما بيناتهم ما بين جبال وجوده يخلينا الراي ديالو في التعاليق، الله يجازيكم بالخير. وكاين كذلك حتى هاد الفرماج نتاع musclé نتاع la marque جوده، راه حجم عائلي فيه 96 قطعه والثمن ديالو كيبقى 93 درهم. صراحة هذا انا خديته من اتقدى وجربته، صراحة راه زوين بزاف. وكيف قلت لكم البنات راني كنحاول ما امكن نشارك معكم هكا الحاجة المواد الغذائية اللي نحتاجوها في رمضان. كاين كذلك حتى هاد العلبة نتاع الطون الحجم كبير، هذه راه فيها كيلو 700 تاع la marque غولدي، هكا القدرة ديال الطون يعني النوعية الممتازة، والثمن ديالها كيبقى ب 118 درهم. او كاينه كذلك حتى هاد النوعية هذه ديال الطون نتاع المرسى، حتى هي العبار ديالها فيها كيلو 700 غرام، وبالنسبة للثمن كيبقى ب 100 درهم. هذه راه كنت شاركتها معكم قبل، كنت لقيتها حتى هي في بيم من الحجم الصغير، كنت شاركت معكم فيديو ديالها. وكاين كذلك حتى هاد المرتديلا هذه بنكهه الجبن الاحمر، بالنسبة للعبار ديالها راه فيها 600 غرام يعني اكثر من نص كيلو، والثمن ديالها كيف ما كتشوفوا كيبقى ب 10 دراهم. وكاين كذلك حتى هاد النوعية هذه حتى هي نتاع المرتديلا، صراحة هذه انا déjà خديتها راه المذاق ديالها زوين، حتى هذه بالنكهه ديال الفرماج، حتى هي العبار ديالها كيبقى 600 غرام والثمن كيبقى 12 درهم. وكاين كذلك البنات حتى هاد la sauce نتاع اولا راه كيجي فيها كيلو، وبالنسبة للثمن ديالها هنايا راه كيبقى 18 درهم. كنت شاركتها معكم في الفيديو السابق نتاع مرجان، كنت لقيتها في مرجان كدير 33 درهم، يعني هنا في اتقدى وناقصه 3 دراهم. وكاين حتى هاد الجهة هادي خاصة غير ب les pâtes هكا كيف ما كتشوفوا، هادي راه تقريبا فيها 4 ديال الشكيلات هكا ولا 3 اللي نشارك معكم. بالنسبة للعبار ديالهم راه فيهم 500 غرام والثمن كيف ما شفتوا كيبقى ب 4 دراهم فاصل 20. هذا راه النوع الثاني ديالو، حتى هو راه كيبقى بنفس الثمن على ما كنظن. هذا هو الشكل الثالث باقي فيه، يعني اللي كنت شاركت معكم 3 ديال الاشكال، وراه حتى هما كيبقاو بنفس الثمن ونفس العبار. وكاين كذلك البنات حتى هاد الكرات ديال الفرماج نتاع la marque اضام، شكون اللي جربها يعني قبل يخلينا الراي ديالو في التعاليق. بالنسبة للعبار ديالها راه فيها كيلو 670 غرام كيف ما شفتوا، والثمن ديالها كيبقى 152 درهم. وكاين كذلك هاد الجهة خاصة غير بالقطاني، بالنسبة لهادي عندنا هنايا كيلو ديال العدس، بالنسبة للثمن ديال العدس بالكيلو الثمن ديالها كيبقى ب 11 درهم. وكاين كذلك حتى الحمص، يعني كاين واحد الفرق كبير البنات ما بين يعني ملي كناخذو من الحانوت وملي كتاخذو من هنا، يعني واحد يعني كاين الفرق في الثمن. بالنسبة للحمص الثمن ديال الكيلو كيبقى ب 15 درهم. وكاين كذلك البنات حتى هاد الخنشات هادو نتاع الطحين، تاع هادي راها يعني الطحين الخاص بالذره، بالنسبة للناس اللي كيبغيو هاد الطحين هذا. يعني راه فيها خنشه فيها 10 كيلو، الثمن ديالها كيف ما كتشوفوا كيبقى ب51 درهم فاصل 20. وكاين كذلك حتى هذا الحليب هذا يعني بالناس اللي خاصين هكا عندهم حساسية من اللاكتوز، هذا راه طبيعي بدون لاكتوز وبدون سكر، طبيعي حتى هو. وكذلك بدون مواد حافظه، وراه فيه جوج انواع، راه كاين هذا ديال ال coco، وكاين كذلك حتى هذا ديال اللوز، والثمن ديالهم كيبقى ب 27 درهم. وبالنسبة للناس المحبين تاع اتاي ديال الشعرة، جبت لك اختي اتاي اللي يهنيك، اللي دوز لك شهر رمضان كامل. هذا اتاي ديال السبع 4011، يعني تبارك الله، يعني تعريف كلشي الناس كياخذوا منه زوين. والثمن ديالو كيف ما كتشوفوا كيبقى ب 100 درهم، وراه فيه كيلو. وكاين كذلك حتى هاد النوع هذا ديال اتاي تاع المنارة البنات. بالنسبة لهاد اتاي راه فيه جوج انواع، بالنسبة لهاد الخضر راه ديال الشعرة راه في 250 غرام فيه و15 درهم الثمن. وبالنسبة لهذا يعني اتاي غير حبوب العادي حتى هو فيه 250 غرام، والثمن ديالو كيبقى ب 12 درهم. وكاين كذلك حتى هاد ال confiture هذا ديال ال fraise، كنت شاركت معكم حتى هو في الفيديو السابق، كانت واحد البنت شكراتولي بصراحة وخديته انا وصدق يعني زوين المذاق ديالو. كاين فيه جوج انواع، كاين المشماش وكاين كذلك حتى هذا. وبالنسبة للعبار راه كيجي فيه 800 غرام، والثمن كيبقى ب 20 درهم، هذا هو ديال المشماش. وكاين هاد الجهة ديال البنات خاصة غير هكا ب la dinde fumée، يعني كاين فيها الاشكال، كاين فيها ال quantité الكبيرة، وكاين كذلك حتى اللي كيبغي بال détail. بالنسبة لهذه راه الحجم المتوسط خديتها، هذه العبار ديالها فيها تقريبا كيلو و300 غرام، والثمن ديال هذه راه كيبقى ب 99 درهم. وكاين كذلك حتى اللي كيبغي ياخذ هكا، بالنسبة لهادو كيبغي ياخذ هكا les tranches، راه كل حاجة بالثمن ديالها. هذه راه فيها 80 غرام، والثمن ديالو كيف ما كتشوفوا كيبقى ب 10 دراهم ونص. وكاين كذلك حتى هذا النوع هذا، يعني حتى هو كيجي هكا على شكل les tranches، هذا راه هو فيه 80 غرام، والثمن ديال هذا راه كيبقى ب 7 دراهم ونص. وكاين حتى هاد القرعات ديال المايونيز هادو نتاع هاد la marque زكية، بالنسبة يعني العبار ديالها راه فيها 2 لتر، والثمن ديالها كيف ما غادي تشوفوا في الصورة كيبقى ب 33 درهم فاصلة 50. ومن طبيعة الحال ما نسيتكم، جبتكم حتى الجديد هكا في الكويسات ديال العصير، كيف عودتكم دائما كنشارك معكم الجديد في المعلنات. هكا كاين هذا ال pack ديال الكيسان تاع العصير، كيجيو على هذا الشكل، هادو راه ب 25 درهم البنات، وكيجي فيه pack فيه 6 ديال الحبات. وكاين كذلك حتى هذا الشكل هذا، صراحة عجبوني بزاف ودايرين فيه يعني ثمن مناسب بزاف، حتى هما كيجي هذا ال pack كيجي فيه 6، والثمن ديالو حتى هو نفس الثمن كيبقى ب 25 درهم، يعني مقارنة مع برا راه كناخذوهم ثمن غالي. وكاين كذلك حتى هذا الطحين ديال الفينو، هذا la marque نتاع نور الدار كيف ما كتشوفوا، يعني هذا راه الدقيق الممتاز. بالنسبة للعبار ديالو راه فيه 10 كيلو، والثمن ديالو كيبقى ب 71 درهم. وكاين حتى هذا الفرماج المثلث عائلي حتى هو نتاع la marque كامبو، كيجي فيه 96 قطعه كيف ما شفتوا، والثمن ديالو راه كيبقى ب 45 درهم. وكاين حتى هاد العلبة هذه نتاع الشامبيون تاع la marque اولا، بالنسبة للعبار ديالها راه فيها 400 غرام هاد العلبة هذه، والثمن ديالها كيف ما كتشوفوا كيبقى 14 درهم ونص. وكاين كذلك حتى هذه نتاع ال maïs، حتى هي نفس la marque نتاع اولا، بالنسبة للعبار ديالها راه فيها 340 غرام، والثمن ديالها كيبقى 12 درهم. وكاين حتى هاد سباكيتي البنات، هادو صراحة دايرين فيها واحد الثمن حتى هي اللي مناسب بزاف. بالنسبة للعبار ديالها راه فيها 500 غرام، يعني نص كيلو، والثمن ديالها كيف ما غادي تشوفوا في الصورة كيبقى 4 دراهم فاصلة 30. وبالنسبة للناس اللي مهتمين بالجملة ديما كنصور لكم الثمن هو الفوقاني. وكاين كذلك حتى هاد الساشيات ديال الحليب مجفف نتاع نيدو، الثمن ديالهم راه كيبقى ب 10 دراهم. وكذلك ما نسيتكم جبت لكم حتى الطاسه هكا ديال العسل، بالنسبة للعبار ديالها راه فيها كيلو، يعني كنحتاجو هكا بالنسبة للمعسلات في رمضان، والثمن ديالها كيف ما كتشوفوا كيبقى 49 درهم فاصلة 50. وكاين حتى هاد العلبة هذه نتاع الشوكولاتة نتاع الدهن نتاع la marque لارا، يعني راه تطل هذا من الحجم الكبير. بالنسبة للعبار ديالو كيف ما كتشوفوا راه فيه كيلو 800، يعني قريبه ل2 كيلو، الثمن ديالو كيبقى 55 درهم. وكاين حتى هاد النوع ديال السردينه البنات، هذا راه فيه 125 غرام، وكذلك فيه جوج انواع، كاين ديال الزيت وكاين كذلك حتى ديال مطيشه بالحر، والثمن ديالو كيف ما كتشوفوا في الصورة كيبقى ب 5 دراهم فاصل 10. وكذلك ما نسيتش الحادقه ديالي، جبت لك هذا يعني هذا المنظف الغني عن التعريف نتاع اسبيروكس، جابوا هذا النوع هذا جديد نتاع هكا بالنسبة للحمامات ولا حتى لافابو، راه كاين فيه هذا الازرق هذا، وكاين حتى الصفر اللي كنت شاركته معكم قبل. يعني هذا الصفر والله قسما بالله البنات الا الرحمة ديال الله، يعني كاين فيه بزاف هذا الصفر. راه البنات اللي كان عندكم حتى الطبيعة هكا في الحوايج ولا راه يعني كيحيد لكم اي حاجة. وبالنسبة للثمن ديالو كيف ما كتشوفوا راه كيبقى 27 درهم. وكاين كذلك حتى هذا ال pack هذا نتاع الفرماج المثلث حجم عائلي 96 قطعه نتاع هاد la marque لذيذ. بالنسبة للثمن ديالو راه كيبقى ب 50 درهم. وكاين كذلك البنات حتى هذا الصابون السائل ديال الملابس نتاع الين، راه فيه 5 لتر والثمن ديالو كيبقى ب 53 درهم فاصلة 50. واللي جربوا قبل يخلينا الراي ديالو في التعاليق واش زوين ولا لا. وكاين كذلك حتى هذا اومو تاع ماكينة اوتوماتيك، بالنسبة للعبار ديالو راه فيه 7 كيلو زائد 2 كيلو gratuit، يعني الثمن ديالو راه كيبقى ب 125 درهم.